نصبولو الشبكة وصيدوه، أوعدي وعلاش صيدوه، قولوا لي وعلاش. نصبولو الشبكة وصيدوه، أوعدي وعلاش صيدوه، قولوا لي وعلاش. في القفص الضيق طيشوه، أوعدي وعلاش طيشوه، قولوا لي وعلاش. بعد ما كان يطير، بعد ما كان يطير، بعد ما كان يطير ويحوم وين ما يزهالو. على ناس وأهله طيشوه، أوعدي وعلاش طيشوه، يبكي وينوح، يبكي وينوح، يبكي وينوح، وحيد حتى عينيه ذبالو. حتى سهر الليل علموه، أوعدي وعلاش علموه، عمره ما يرتاح، عمره ما يرتاح، مرار قوته رجع ما يحلالو. نصبولو الشبكة وصيدوه، أوعدي وعلاش صيدوه، قولولي وعلاش. نصبولو الشبكة وصيدوه، أوعدي وعلاش صيدوه، قولولي وعلاش. في القفص الضيق طيشوه، أوعدي وعلاش طيشوه، قولولي وعلاش. لا منسال عليه، لا منسال عليه، لا منسال عليه، صار وحده يشبه خياله. حرقولو قلبه عذبوه، أوعدي وعلاش عذبوه، لا رحمة في القلوب، لا رحمة في القلوب، لا رحمة في القلوب، عنا حبس ويباتوا يحتالوا، ليل ونهار ويراقبوا، أوعدي وعلاش يراقبوا، ما غفلوش عليه، ما غفلوش عليه، نصبولو الشبكة وصيدوه. الناس عم بالهم انا بدراهم هذوك ما ندير، انا ما كريتش على الدراهم، ما كريتش سبحان الله، الكرا رخيص صح هكذايا. قلت لي ما عندوش يجي يا خويا يكري الله يبارك، ومنها بنادم يربح حسنه مع ربي هكذا. بصح هكذا ما عندي حتى حسنه، et oui parce que لو كان ندي حسنه نمدها لواحد فقير، واحد اللي ما عندوش. صح صح صح. كل واحد وتخمامه عمي العربي، كل واحد وتخمامه. انت تخمامك زي وهذوك تخمامهم زي. انا واحد من الناس راني عايش في الضيق، بيت وحده، لو كان يجوني هي دارنا فاميتي ما عنديش وين بيتهم، واني خمم بكش ما نزيد نكري بيت واحد اخر. مصطفى حاجة صغيرة برك، انت برا ما شفتش الناس راكدين على الكراطم؟ شفتهم. ها كاين شحال من واحد ما عندوش وين يدير راسو، ما عندوش يا مصطفى، وانت كاري وتخليها مغلوقه. سبحان الله، خليها الواحد ما عندوش. تفرج ان شاء الله عمي العربي، تفرج. أنا وراسك كل غير شوية سيدي، ها كل غير شوية. أنا كي تاكل أنا نفرح ونشبع. يما راني شبعان يا نبيل، كل شوية برك راك تتفشش علينا. كاين فرق ما بين واحد يتفشش وواحد شبعان، أنا راني شبعان. ماشي أنت قلت لي، قال لي الطبيب لازم تاكل باش ترفد روحك. كي تكون جيعان، قال لي كي تكون جيعان كول. هاكل معليش، كل ضربك شوية. صح، وبابا مازال ما يجيش؟ آه، بابا قال لي راني في الحانوت، ما تسقسوش عليا، قال لي ما تتقلقوش. صح، فكرتيني، قال لي عيطي لي خاطر راه مقلق عليك. ايه، عيطوا له باش يجي يتغدى معنا. ولا تحوس عليه يجي، هو راح يدبر راسه ياكل برا. كول انت اللي راك هنا. شد شد وليدي غير هاي شويه. تا راهي تخمم عليك. صح وليدي صح. بابا راه فاريها، راح السي رابع. ياه. يما. رايحة. حنان، la nature تاعنا بزاف شابة على بزاف بلايص، بصح كي نعرفوا لها قيمتها. صح، في هذا عندك الحق، من بلادنا بزاف شابة. نيك لهيك شحال c'est beau. يا اخي مازال ما تعبتيش؟ لا، ça va. مابقاش بزاف نلحقوهم. هاي لك القهوة تاعك. ميرسي عليك، جات في وقتها. كيما مايس. لك الصحة. مسك دير سكر. قدي. غير الخير، وش بيكي مشنفة هكذا؟ وش بيه وجهك راه مقلوب؟ كش ما كاين؟ حبيتني زهرة واقل من جهة حنان بنتي، ما رانيش مهنية. شوفي يا لالا، أنا زوجتها لسيد الرجال، لو كان عطى ربي تضربي عام وانتي تشطحي على رجل وحده. ما راك فاهم والو يا بوعلام. حنان كانت بنتي، كانت الروح ديالي. حنان كلش في حياتي بوعلام. حنان كانت الضو اللي نشوف بيه، واللي راحت حياتي ظلامت، عيشتي ولات مرار. تفكرت سليمة مسكينة. قلت لك هذا الاسم ما نزيدش نسمعه في الدار. عندي طفلة وحدة واسمها حنان. وش راكي طامعة يرحم بابك؟ وش راكي طامعة؟ قولي لي وش راكي طامعة حتى انت عجز الطفلة باش نزوجوها ولا كيفاه؟ حابة بنتي تكون مهنية، هذا وش راني حابة. تفهم ولا ما تفهمش؟ حرقت لي قلبي مرتين بوعلام. ما حبيتوش بناقص العرس هذا، خلاص ماشي بالسيف. الغلطة هذه احنا اللي درناها. قلت لك شحال من مرة هاد الهضرة ما تزيدش نسمعها. بنتي نعرف وين نحطها، ولما نزوجها وانا اللي نعرف لها صلاحها. ولا حبيتي ديرنا كيما هذاك يا نمر. صبرني يا ربي، يا ربي صبرني يا ربي، يا ربي. مصطفى مصطفى. نعم سيدي. وين راك رايح؟ ما حكيتليش قال لك عمي العربي طونوبيل. لا لا، انا نخدم نسترزق، ندخلوا شوية دراهم باه ناكلوا خبز، وغادي ندخل بكري ونحكي لك شاسره. ايه بكري كيما تاع البارح، على بالي بلي تجيبها لنص الليل. استغفر الله يا ربي، استغفر الله، لا حول ولا قوة الا بالله. مصطفى. سلام مدام. وعليكم السلام مسيو. أنا عامل réservation برك باسم رفيق. نعم تفضل monsieur، votre chambre premier étage 104. مرحبا بك. يعطيك الصحة مدام. الله يسلمك. الو. Oui maman. حنان الحبيبة ديالي، بنتي حنونتي، توحشتك يا عمري. كنت نستنى في l'appel تاعك ماما. Ça va؟ قولي لي كي مليحة؟ Ça va الحمد لله. لحقتو مليح؟ ما عندناش بزاف نلحقنا. وعجبك الحال يا عمري يا ماما؟ هاني فرحانة، ما تلومينيش بنتي، توحشتك هذا ما كان. خلاص خلاص دوكا كي طمنتيني. D'accord ماما، d'accord حنونه، ريحي repose-toi. نحبك نحبك ماما، توحشتك. ما تخافيش ماما، ما تقلقيش روحك. هاي بسلامه، تهلاي لي في روحك. Bye bye. Bye bye. واش لحقتو مليح رفيق؟ جمال، فايدة ماشي كيما لحقت. فايدة في الفاكس إذا لحق ولا ما لحقش. ايه ماشي مشكل، تواصل دوك نجوز نشوف إذا لحق غادي نقول لك. صح جمال صح. صحيت صح اخويا. ايش كي مات؟ شكون اللي مات؟ انتي. يعني ربحتني؟ يا لور العربي وربحتها شحال من خطره وين تحرنت يا رتيبه. يا حسرة. السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام ورحمة الله. واش هذا؟ كيفاش هذا؟ على بالكم دخلت حليت الباب عاودت غلقتها، جاي ماشي حتى لعندكم واقف عند راسكم وانتم تاهيين سايين. لو كان دخلوا عراو الدار ما تجيبوش خبر. والله والو سيدي، هذا وين قعدنا. شفت عمي طاهر ضاقت روحه وهذا مكان. يا رتيبه يا بنتي، imaginez دخلوا السراقين، واش راح ديري كي انت كي عمي طاهر؟ يا راك حاسبني سهل. Déjà انت كي تشوفي partie d'échecs ما قدرتيلوش، او دخل عليك aller-retour. لا غير ما نعرفش، شفته حب يلعب قابلته. انت وربحتك شحال من partie وين تحرى رتيبه. شوف يا سيدي، ايه من الحقره وليت تزوغ عليا انايا. ايا وري شطارتك معايا. نديرو partie؟ ايه وانا عشاني نهضر. اي هيا هنروح الكوزينة وبيناتكم دبروا ريسانكم. راح خليني معاه، خليني. ايه تشوف partie جديدة. ايوا باقي نلعب لك بال partie تاع رتيبه. ستف العب بلا نستنى تشوف. لكن عليك كيفاش؟ Alors دو هنا دو هنا. نادية داك هو انا نروح الوقت. OK الهام، تهلاي لي في روحك. صحتك نسيمة. الله يسلمك حنونه، ميرسي. هيا واش قلتي حنونه؟ Top، يعطيك الصحة. جاوك بزاف شابين، بصحتك. Merci beaucoup. يسلمك. ودوكا قولي لي، سونيا تجي في الليل ولا في النهار؟ Salut les filles. يا يما عمرك شحال طويلة، هذا وين كنا نهضروا عليك. واش كنتو تقطعوا في غيبتي؟ اه. باينة، c'est normal، ما خلينا ما بقينا فيك. اش من شافك نسيمة، ça va؟ الله يسلمك حنونه، ça va. ولا غير ça va. معليش نقصتوا عليا 2 كيلو ولا 3 تاع ذنوب، ولا نقول لكم جمله. لا لا، détail. او هاد المرة درنا لك promotion. Ça va les filles؟ كيفاش؟ واش هذه الغيبة نسيمه؟ الحمد لله، ولا غير ça va، juste un passage à vide، راني هنا. شوفي، justement من الصباح هي تسنى فيك. غير الخير. بيك فارس الاحلام ولا فارس les cauchemars؟ Oui يا اخي، قلت لك ما تستنانيش، انا نجوز عند la coiffeuse ونروح وحدي. الحمد لله اللي فهمت. OK صح، bye. لا غير هذه مليحه، وين رحتي؟ وين راكي؟ راقده؟ قاعده؟ بالناقص. والله لا بالزايد، حنا هذه هي la recette اللي نحوسو عليها. واش ديسيديتي؟ ديسيديت، واللي تقوليه لي je suis prête. شوفوا، الحاجة الاولى هي السرية التامه، ياك؟ Parce que هذا الراجل يتعامل غير مع الناس القماقمه، غير مع الكبار، وانتي عليا انا نضمنو فيك. Les hommes d'affaires يجوا عنده؟ كامل يروحوا له، ما يتعاملش مع الناس تاع ذو المنطقه، يتعامل مع الناس بعاد اللي ما يعرفوهش، وانا نضمن له فيك، ما تخميش. شوفي، دوكا راني مزروبه، وشنو نوصيك على حاجه؟ يا اخي يخدم مليح؟ خدمته professionnel. Parce que انا حايبه ندورو كي الخاتم في صبعي. غدوه الصباح نجي لهنا ونجيب لك ال rendez-vous معايا، وما تعيطيليش في التليفون parce que هذه ماهيش هضره تاع التليفون. غدوه نكون عندك. هيا OK. وش راك ديت كاع les anneaux البلانات؟ هي جات هكا اللي انا ديتهم ولا. ليلة مبروكة، الله يلقينا في ساعة زينة. شعر رانا تما؟ لا، ماينة ماينة ماينة. هاي احسن، عندك 37 قبيح. صحتك. هيا برك 12 20 30 32 40 47 مليحي. لا قد قد با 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 47 مليح، وانا هنا نحبس، مانيش مليح. دايما كيما هاك، مانيش مليح، مانيش قاد، راني نحسان، راني شوف ما راكش في ليلك ولا ما راكش في نهارك، رابحك رابحك. هكذا. اي alors. شوف، مور العشاء زيد هضره هاد الهضره. يا ودي، انا كان غير واحد، الله يرحمه ويوسع عليه، اللي وقف لي كي المسمار، وين ما نلعب معاه يربحني، كاع يربحهم، غير هو اللي كان خارج فيا، بواك الله يرحمه ويوسع عليه. ايه، الله يرحمه الله يرحمه الله يرحمه. وانت عمي طاهر، ça va؟ راك تتحسن؟ الصحة لاباس؟ والله لاباس الحمد لله. الدواء التالي هذاك اللي كتبه لي الطبيب هذاك زين. تهضر لي على الدواء. شوف، نعسكم انت ورتيبك كي القط والفار. على بالك عمي طاهر. قبلك يومين ونروحوا نشوفوا الطبيب تاعك. ان شاء الله فيها خير. ان شاء الله ان شاء الله. انت ما قلتليش على روحك راني نشوف فيك هارج، العروقات والجري وراك تخمم، ماشي عندك مالك. الله قلتها، تقول لهم يجروا مورايا. الموت تعطي راحة. سبحان والله شي ما درتو يا عمي طاهر. وين واش كاين؟ ها غير بالعقل يا سيدي وثبت روحك. واش من العقل؟ صح ساعة ساعة نكون نجي نريح كيما قبيل نجي زعما باش نتكسل. هاي حتى بنت لي لا لا نروح الفيرما نجي نشوف خدام. طاف زاد بان لي شغل واحد اخر، وباقي هكذاك الفيرما الخدام شغل واحد اخر، ما درنا والو. يا ودي واش راه عندك انت اللي يشوفك كيما هكا يقول كاع شوف لهم زوج تاع الشباب وديهم ويعاونوك وصاي. واه يا عمي طاهر نقول لك صح صح، واحد يخدم شغالو هكذا يتهنى. زيد غمض عينيك العام يدور. الكوري لازم يتنقى، لازم يتسبغ. الشبكة فيها مضارب واحد اخرين يتعاودوا، وزيد وزيد وزيد. عليك بالعقل وربي يفرجها. لا سلك. واش تاكل؟ نعاودوها ولا؟ حبيت تقبرني يا عمي طاهر. سبحان الله. الله يعيشك. امين اجمعين. انت ثاني الله يبارك فيك ان شاء الله. في صور قديمة يا عودة حياة، تلاقينا تفكرنا اللي فات، حب اللي كان عمره ما مات، يا عمره ما مات، مكتوب علينا أنا وياك في هاد العشق رايحين بابات، راك غافي حتى للممات، حتى للممات، قد ما نسيت عليك من بعد، تلقى روحي مازالني قريب، قد ما نسيت ندير جديد، نلقى قلبي مازال حديد، قد ما نسيت عليك من بعد، تلقى روحي مازالني قريب، قد ما نسيت ندير جديد، نلقى قلبي مازال حديد. الهند. ندير من جديد. حنان، الحاجة اللي تهمني هي راحتك et surtout معايا. OK يا اخي، عجبتك الحالة؟ Oui. En fait le jeune عنده la voix تاعو بزاف شابه. C'est vrai، عجبني la voix. Justement، انا ماذا بيا نعرف واش تسمعي، surtout واش تاكلي، نعرف عليك كلش. هذا مع الوقت تعرفهم، ماشي دوك. عندك الحق، هيا تفضلي بصحتك. سلامك. وما كاع اللي صار قعدت gravé في la mémoire، يا الهد القديم خير جديد، مازال نعشق فيك ونزيد، مازال نعشق فيك ونزيد. ربي رايحين بعيد، ديما عاودت حياة، لقينا تفكرنا اللي فات، حب اللي كان عمره ما مات، يا عمره ما مات. الصوت ديما يا عودة حياة، لقينا فكرنا اللي فات، حب اللي كان عمره ما مات، عمره ما مات، يا عمره ما نساك البال، يخمم فيك ليل ونهار، و jamais لك طحت لياس، وكي يقولوا لقلبي خبر، يا عمره ما نساك البال، يخمم فيك ليل ونهار، و jamais لك طحت لياس. نبيل، على راك قاعد حتى لدرك؟ راح الحال، لازم ترقد. على بالي. صح، هاك هاد ال tisane درتها لك تاع النعناع، تريح الاعصاب وليدي، شربها، بصح لازم ترقد. تعيشي ها. لازم ترقد كي تشربها. D'accord يما، صح. هيا وليدي، ما تصارش بزاف، عينيكم رايحين يطيحوا. صح. صح، هيا كش ما تسحق قول لي. ها. الجلة. كيما تحبوا انت. يعطيك الصحة رتي. يسلمك لالا، هاك. بسم الله. أعطيني الدواء. استغفر. هاك. بسم الله. أعطيني الدواء. استغفر. السلام عليكم. واش يا مرا؟ واش راكي حامله قاعد البرد؟ واش راكي ديري هنا؟ ما عندكش من تروحي؟ منين جيتي؟ منين؟ كي جيعانة؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. هيا هيا تفضلي، ها تفضلي، ما تخافيش، روحي روحي في دار عائلة واش بك. هيا حورية حورية، هيا هيا ادخلي ادخلي. هادو اروح. وراك هاي مخلوقة، ادخلي ادخلي ما تخافيش، دوك تجي المراة واش بيك، راكي في دار عائلة هنا. حورية ايا روحي. مرحبا بك. وقيل كي بردانة. دوك تدفع، ما تخافيش راكي في دار الامان. دوك نجيب لك tisane ونجيب لك تاكلي. مرحبا بك. والله يا رتيبه تايو عليه الكلام. بصحتك. نعم ولا تينزها مع الكرايم. والله كريم. يا سبحان الله العظيم. يا المرين، يا دايرين ال réunion وعاطينها لل politique وحاطين حلوة الترك وما تلغوليش. والله شي يا بابا، ادخل ادخل تسهر معانا. يا العديان ياو. يا عمي الطاهر والله العظيم ما كان منها كاع. تعرف احنا كنا نهضروا هضره تجيب هضره لحقتنا بعيد. ايوا فاش كنتوا تهضروا فيا؟ والله شي يا بابا. فاش حبيتنا نهضروا عمي الطاهر؟ ايوا واش كنتوا تقولوا؟ كنا نهضروا على الوطن وحب الوطن. مجاهدين. صحيت. الثورة اللي درتها انت. صحيت، هكذا نبغيكم دايما ملمومين وتهضروا غير في هذه الامور اللي فيهم الخير والصلاح. ان شاء الله بابا. هاي هكذا كنا احنا، كنا ليد وحده، كلمة وحده باه قاومنا. وهذا الشيء لازم تعلموه وتغرسوه لاولادكم واولاد اولاد اولادكم. بحياة راسك يا بابا. ان شاء الله. شتي درجه حب الوطن ونوصله. يا عمي الطاهر، يا عمي الطاهر شحال نعزك يا عمي الطاهر. انا تاني نبغيك الباوي. انا نروح نرقد، تصبحوا على خير. قعدي رتيبه مازال الحال، زيدي تسهر معنا شوية. واش رتيبه لي معنا؟ شفتي كاين زوج تاع الناس كي يشوفوني يبغوا يهربوا، هذه تبغي تروح ترقد وهذا يهرب من الشطرنج. اني هنا يا بابا نسهر معاك للصباح. ايوا ونقعد انا وبنتي غيلا للصباح. خلاص. بسم الله. ايه يا الدنيا، على الوقت هاد الصوالح كنا نشتاهوهم غير باه نشوفوهم، وما بالو كي ناكلوهم. يا حسرة. بسم الله. يا ربي تقوينا يا رب، يا ربي تنصرنا على هذا الكفار يا رب، يا ربي تعطينا الصبر، الصبر والنصر يا رب. عمي طاهر، عمي طاهر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله، الحمد لله. حافظوا، حافظوا على الحرية هذه اللي راكم فيها، حافظوا على النعمة اللي راكم فيها، حافظوا، حافظوا عليها. الله أكبر. فرنسا ما خلت حتى واحد. الظلم، العذاب، القهر، وحشيتها فات الحدود. لا رحمة، لا شفقة، لا إنسانية. الله لا يربحهم. الله يرحم الشهداء، الله يرحم الشهداء، الله يرحم الشهداء. الزين هذا كاع واني شايفه. الزين في الوزين يحوس على الدراهم منين؟ تنقيت بصحتك، مبروك علينا. الله يبارك فيك صاحبي. بصح والله راني زعفان منك. علاه؟ تشري طوموبيل جديدة وما تقوليش، وثلاث ايام وانت مخبي روحك وخازن، ولا خفت نقول لك على الباروك. الله يلعن الشيطان مالك. عبد الله انا لا يخزيها. كانت عندي ظروف قضيتها وجيت. وياك تهضر على الباروك هذا تاعك شحال؟ غالي نقام انا شوية. شحال هذا الباروك؟ 222 222 mille. هذا ما كان صاحبي يستاهل 230. قول والله. قسما بالله. قول قسما بالله. دير النية. ديرها 250 وروحوا. هيا بسم الله. هاني جاية. هيا اطلع. هيا بديش نطلع نحل على روحي، نحل من الداخل. يا ودي بيع على روحك دراك. راني مغبون اصاحبي والله يا ودي الدراهم ديك دسهم وراك ديرهم. Parce que النية ما عطاتك اصاحبي. دير واحد روح. ديك تخسرها. دير واحد راه نجيك روح اطلع. هذه هنا بديت تهضر شوية هضره اللي زايدة شوية تعيا على بالك. هذه خلينا. تهضر فيها هضره ماشي في بلاصتها. Déjà الهضرة يدور عليك ماشي مليحة، قال لك مراد من الصباح هو يدخل في الدراهم. ايوا ما نروحش كاع دروك. بديت تحس فيا تلقني شوية. يا ودي تلقني مصطفى ما تبقاش طارق عينيك عليا اخويا. والله خيتي والله خيتي والله. يا ودي والله خيتي. هيا خليها هيا. يا جمال ماشي قاعد هو الوقت اللي تعيط لي فيه. ايه بصح. Oui هذا خبر يفرح. اما غدوه نتلاقاو. هيا OK. هيا من بعد غدوه ندخل حنان، نزرب باقي الوقت نزيد نخرجو فيه. OK يا اخي ما زعفتيش؟ ما عنديش واش نزعف. ايما واش دير روحك نهبطو. الو يا جس. مالا سي طيب هذيك الجهة اللي شفناها قبيلة نخلوها من بعد. راح يجي واحد الراجل يجيب خدامين معاه وراح يعاود كاع الشباك ويزيد يحوطها مليح كما يلزم. الشباك تاعك مش مضرور بزاف السي العربي، تاخذ رايي بدل غير البلايص المضرورين، هكذا تربح الوقت وما تسقاملكش بزاف. سي طيب انا خاطيني ال bricolage سمعت هذه ترقع منا ومنا بقى ترقعنا تفسد لك الوقت وتخسر بزاف دراهم. انا كي ندير خدمة نديرها على كيما يلزم. كيما تحب. وزيد تاني هم جايين واحد quatre jeunes، سمعت يجوا وصيتهم، وشنو واحد بالك عليهم ياك، عسهم راح ينقيو الكوري راه في حاله، ويزيدوا يزوقوا الدار، يديروا لها couche ولا زوج. عملت مليح، الكوريات لازم يتنقاو، اما الخدامة ماشي مشكل، كنت نكمل شغلي ونروح نعسهم ونعاونهم. يا مسألة نهار ولا زوج، وزيد اني منين داك نعمل دار. ان شاء الله. هكذا سي طيب، صحيت. حاجة اخرى، هذاك الراجل اللي وصيتك عليه ما كان له، راني شفت خدام يجي لهنا وحنا انا نوجدوا له كل شيء. يرحمها ربي. بارك الله فيك، السلام عليكم. على خير. استغفر الله استغفر الله سبحان الله، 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 استغفر الله.